السلام عليكم خوتي. في ال ralenti راه تقعد تشعل هكذا وتطفي اللمبة تاع الزيت مع stop. Bon، ال mano بدلتو جديد، ال mano تاع الزيت. مانيش عارف ال problème هذا، اللي يعرف يقول لنا est-ce que هذا problème تاع vilebrequin، pompe à l'huile، ولا راهي ناقصه من الزيت، ولا beaucoup plus كي نكون نمشي في الطريق. وهذا وين قاريت سما كي نفريني في ال deuxième، première، في ralenti، في dos d'âne، ولا كي تكون هكذا في ralenti تبدا دير هاد ال problème. هاي دروك عاود طفات، مانيش عارف الا كاين ماس ولا. Ça fait quelques minutes ما درت والو. فيريفيت la fiche تاع ال mano تاع الزيت، normal. ال mano جديد على كل حال، مانيش عارف اذا ال mano عيان ولا حاجة واحدة اخرى. Bon، راه تنقص لي شوية الزيت bien sûr، بصح مانيش عارف est-ce que راهي ناقصه من الزيت دير هكذا. كون ناقصه من الزيت ماشي غير tout le moment تقعد تشعلها، هاي ما كان والو. راه في quelques minutes كي قلعت ventilateur بدات دير le même problème، ولا كي تفريني ولا par exemple. Va attendre بالك تعاود démarrer ال ventilateur تعاود دير. ما فهمتش والله ما فهمت، بحرتها لي يا خويا. موتور 1.4 بالغاز. راني عاد كي سكانيتها كان عندي défaut تاع compteur kilométrage، عاودتو ولا تمشي مليح، تيري مليح bien. البارح ريماركيت بدات.